السلام عليكم ورحمة الله. جيتكم اليوم بالأستاذ والتلميذ متابعي خير معلق في كل زمان ومكان. أستاذي، كلمة للجماهير الطنجاوية بصفة خاصة أولا، وكلمة لكل إنسان طموح في هذه الحياة. بطبيعة الحال طنجة لا داعي للتذكير، قطب سياحي دعا صيتها على الصعيد العالمي، زادها جمالا هذا الإشعاع الكبير والاستثنائي لهذا الموسم لفريق اتحاد طنجة. جمهور طنجة يمكن نقول جمهور خرافي، كيرسم لوحات مثيرة، كسر الروتين ديال الدوري المغربي. إلا كان الصراع في السنوات الماضية ما بين الوداد والرجاء والجيش الملكي والفرق الكبيرة، الآن اتحاد طنجة خرج من نفق ضيق وخرج للواجهه، الشعل الفتيل ديال الدوري المغربي. غيستقبل المغرب التطواني في مباراه حارقه. الوداد غتعرج على اسفي في مباراه على جميع الاحتمالات المفتوحه. نظن انه الاتحاد طنجه هذا الموسم الا كان المغرب التطواني جاب اعجوبه ورجع بمعجزه باش بقى في قسم الوطن الاول، فالاستثناء في بطوله هذا الموسم هو فريق اتحاد طنجه. يمكن يفوز ببطل، يمكن ما يفوز، كما يمكن تفوز الوداد او فريق الدفاع الحسجيري او الحسنيه، انما الاستثناء هو البروز الكبير ديال فريق اتحاد طنجه اللي يمكن نقول قلب الطاوله في الدوري المغربي كره القدم وعطى تشويق اخر للمنافسات كره القدم المغربيه. رسالة لكل إنسان طموح في هذا. كل انسان طموح نتمنى له التوفيق، تتعدد المواهب، تتعدد المولات، لكل انسان نصيب في هذه الحياه. الاهم هو الاشتغال وعدم الوقوف في اي نقطه، كيفما كانت الرواسب، كيفما كانت الاكراهات، فبالطموح الى ما وصلش الانسان الموسم السنوات القادمه بمشيئه الله. أستاذ عبد الحق شرات، شكرا جزيلا لك. شكرا.